وسهلا بكم احبابي. وصفتنا النهارده فعاله جدا بامر الله للتخلص من التجاعيد وشد جفون العين بصوره ملحوظه وتخلص من الخطوط العريضه وكمان الرفيعه. نبدا على بركه الله في وصفتنا بمكوناتها البسيطه، بس دايما بنفكركم ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناه، ضروري جدا تفعلوا رمز الجرس، واكيد لايك وشير فضلا وليس امرا. محتاجين اول مكون معانا مكون من المكونات الحلوه جدا في ترطيب الوجه، وليه مفعول رائع جدا في ازاله التجاعيد برضو ونضاره البشره، وهو كريم نيفيا. كريم نيفيا طبعا متوفر في كل البلدان وسهل جدا حبايب قلبي انكم تتحصلوا عليه. كريم نيفيا طبعا من قديم الازل وليه شهرة عالمية ان هو مفيد جدا للبشرة. هنحتاج كمان المكون التاني حبة من البيض، برضو البيض من الحاجات الممتازة جدا في ازالة التجاعيد وبتساعدنا بصورة حلوة جدا على التخلص من المشكلة دي. محتاجين كمان زيت بيبي جونسون من الحاجات الرائعة جدا المجربة وفعالة مني شخصيا في ازالة التجاعيد وشد البشرة وفي نفس الوقت تبييض البشرة بصورة ملحوظة. هنبدأ حبة البيض احنا مش محتاجينها كلها، احنا هنحتاج بس البياض منها، مش محتاجين غير البياض بس. هبدأ افصل البياض عن الصفار بطريقة بسيطة جدا، انا اتكلمت عنها كتير قبل كده، ان انا بقشر حتة صغيرة جدا من حبة البيض وببدأ استخلص منها البياض بالشكل ده. كده انا فصلت الصفار عن البياض، انا هستخدم البياض بس زي ما قلت بالشكل ده اهو. وحبة الصفار طبعا برضه هنحتفظ بيها لانها مفيدة جدا برضه للشعر، ومفيدة في نفس الوقت لتغذية البشرة لانها غنية جدا بالبروتين. هبدأ طبعا اخفق بياض البيض كويس جدا، انا محتاجة يكون في رغوة كثيفة في بياض البيض علشان اقدر اضيف باقي المكونات. هبدأ اخفقه بالشكل ده زي ما انتوا شايفين قدامكم. طبعا اتكونت عندي رغوة كثيفة بالشكل ده لبياض البيض، ودي المرحلة اللي انا محتاجاها. هبدأ مباشرة اخد معلقة كبيرة من كريم نيفيا ونبدأ نحطها مع بعض في بياض البيض. ونبدأ برضو الخطوة اللي جاية مهمة جدا، ان احنا لازم يا بنات نمزج الكريم بتاع نيفيا مع بياض البيض كويس جدا بحيث يكونوا معايا مكون واحد. غير كده الوصفة هتبوظ معاكي، يبدأ يفصل الكريم لوحده وهيبدأ يفصل بياض البيض لوحده، فالخطوة دي مهمة جدا. اخدت معلقة بالشكل ده صغيرة من كريم نيفيا وهبدأ اضيفها على بياض البيض وارجع ابدأ اخفق المكونات تاني كويس جدا مع بعضها لحد ما تبقى معايا مكون واحد. ابتديت طبعا اخلط في المكونات كويس جدا زي ما بقول بالشكل ده اهو. طبعا هياخد منك شوية مجهود بس لازم، ده مهم جدا لان احنا طبعا هنستفاد من قيمة الكريم وفي نفس الوقت من بياض البيض. انا هستعين طبعا بالمضرب الكهربائي او الهاند بلندر اللي موجود عندك، ابتدي استخدميه لانه هيسهل عليكي كتير جدا. تمام، هبدأ اخفقه كويس جدا بالمضرب الكهربائي لحد ما نوصل للقوام اللي انا هقولك عليه وهتشوفيه معانا في الفيديو. هبدأ اخفق بالشكل ده اهو زي ما انتوا شايفين. ابتدت كل المكونات تتجمع معايا طبعا ويبقى معايا في صورة كريم زي ما انتوا هتلاحظوا بالظبط دلوقتي. ده القوام اللي احنا محتاجينه بالظبط علشان خاطر الوصفة تديكي مفعول حلو جدا اهو. بقي قوام كريمي بالظبط زي ما انتوا شايفين، متماسك وسهل جدا انك انتي تبتدي تفرديه على بشرة الوجه وحول العين وعلى الرقبة وما يبهدلش معاكي الدنيا، بالعكس هيفيدك جدا وهيديكي نتيجة ممتازة بأمر الله. هنبدأ ناخد طبعا معلقة من زيت جونسون وابدأ امررها على البشرة. مش هنضيف زيت جونسون في المكونات اللي معانا لكن هنمررها على البشرة بالشكل ده. وبعد كده ببدأ اخد طبقة من الكريم اللي معايا وببدأ امسح بيها بشرة الوجه والرقبة زي ما اتفقنا عكس الجاذبية الارضية. طبعا هنتخيل ان ده الوجه مثلا منطقة حول الحاجبين، بنبدأ ناخد حرف تي من تحت لفوق بالشكل ده ويمين وشمال. دي بالنسبة للجبهة او للجبين. انا في الحالة دي بعمل تمرين او مساج لمنطقة الوجه انا وبحط الوصفة اللي معايا او بحط الماسك اللي معايا. ببدأ بعد كده اوزع باقي الماسك على بشرة الوجه كلها وعلى الرقبة واسيبه يجف شوية، وبعد كده ببدأ احط طبقة تاني من مكونات الماسك اللي انا عملته علشان خاطر يغذي اكتر. ويفضل طبعا ان احنا نكون في حالة استرخاء تام اثناء استخدام الوصفة دي لانها بياض البيض طبعا بيشد البشرة كويس جدا. فاي تعبيرات انت هتعمليها هتظهر معاكي على الوجه من استخدام الماسك. ساعة بنبتدي نغسل بشرتنا كويس جدا
ممكن ناخد نقطة صغيرة جدا من الغسول او الصابون، وممكن نكتفي ان احنا نغسلها بالمية بس الدافية، هتلاقوا نتيجة ممتازة جدا بإذن الله. دي بكل بساطة الوصفة اللي معانا النهاردة. هنستخدمها كم مرة؟ زي ما قلت هنستخدمها مرتين ل3 مرات في الأسبوع، ولو فضلت كمية معاكي ممكن تشيليها في التلاجة، مفيش أي مشكلة. كمان حاجة مهمة، لازم نهتم بالمقشرات لأنها فعلا بتخلصنا من كل الخلايا الميتة الموجودة في البشرة، فلو اهتمينا فعلا بالمقشرات هتلاقوا نتيجة ممتازة جدا. المقشرات اللي انا بقول لكم عليها دايما علشان خاطر ما تنسوهاش: معلقه من زيت الزيتون مع معلقه سكر، ندوبهم كويس جدا، نقلبهم مش ندوبهم، مش عايزين السكر يدوب، عايزين السكر يبقى حبيبات زي ما هو. ونبتدي عمليه فرك في البشره لمدة 5 دقايق، وبعد كده نشطفها ونحط الماسك. بنستخدم المقشر مرتين في الاسبوع، هيبقى هايل جدا. ممكن بديل زيت الزيتون يبقى زيت جوز الهند، برضو من الحاجات الجميلة. ممكن القهوة من الحاجات الحلوة جدا مع زيت الزيتون او زيت جوز الهند، حلوة برضو ونتيجتها ممتازة. ممكن نص حبة من الطماطم مع السكر برضو بعملية فرك مستديرة، هتلاقوا نتيجة ممتازة وهايلة جدا بإذن الله. بعد ما نستخدم الوصفة تقريبا مش هنحتاج ترطيب، لان معانا كريم نيفيا طبعا عالي جدا في الترطيب. البشرة ما تتعرضش للشمس اثناء ما احنا حاطين الماسك عليها، علشان خاطر ما تديناش نتيجة عكسية في التفتيح. يعني نحاول نعملها البشرة مثلا الماسك نعمله في فترة بالليل، بلاش من فترة الصبح عشان ما تتعرضش للشمس. وكده كده احنا محتاجين ان احنا نبقى في حالة استرخاء، يعني لما نحط الوصفة نرتاح خالص علشان خاطر تدينا نتيجة ممتازة. كل ما تسترخوا اكتر كل ما هتلاقوا نتيجة هايلة. وعلى فكرة حلوة جدا في شد تجاعيد منطقة العين او جفون العين، بتلاقي نتيجة هايلة وممتازة. بتمنى فعلا من ربنا الوصفة تكون فادتكم بإذن الله واستفدتوا منها ولو حتى بجزء بسيط جدا. بتمنى فعلا تجربوها وترجعوا تقولوا لي على النتيجة الحلوة بتاعتها ان شاء الله. اكيد مستنية طبعا انتقاداتكم قبل ترحيباتكم اكيد طبعا، لان طالما في انتقادات يبقى محتاجين نطور من نفسنا اكتر واكتر ليكم اكيد. مستنية طبعا اسئلتكم كلها اللي ببقى حريصة جدا ان انا اجاوب عليها. في انتظار برضو اي طلبات انتوا بتحتاجوها. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.